عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ واخيرا بعد ما انتظرت 20 سنة البنات، تصوروا 20 سنة الصراحة ما فرشت هاد البيت. عرفتي كان فيه واحد الفراش القديم قدام صافي ولا كيطلب الشرع البنات. اش غنقول لكم، حيت ديك الساعات باقي ما كملناش الدار، حيت الفراش الا درتيه قبل الاصلاحات كيتكرفس البنات. من الاحسن بنادم ما يشريش الفراش حتى يكمل الاصلاحات، حيت الاصلاحات كيكرفسوا ليك الفراش. صافي البنات، ما عليناش، كملت الاصلاحات ديال الدار. ايوا البنات، بسم الله اللهم بارك. ربي قال لك اللي كيصبر ربي تبارك وتعالى كي يخلصوا. صافي هنايا البنات، يلا فرش ليا داك الدري اللي جاب ليا الفراش، قاد ليا الفراش في البيت وجا البنات. يا سلام، الصراحة فرحت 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 وحسيت بواحد الراحة الراحه، وحق الله العظيم النفسية ديالي ارتاحت. عرفتي، حيت ما بقاش فين نكذب عليكم البنات، ما دايراش الفراش، عندي غير واحد المراة اللي مفرشه. داكشي علاش وكنت البنات كنت بين ندير ليها العود والمطرز، ولكن كنجلسوا فيه بزاف هاد البيت، غنولي نخملو زعما ما غاديش يبطا. يعني هنا البنات فرشت فيه الموقيت، وقولوا لي يا البنات، والله البنات الا الصراحة انا عجبني و simple البنات، راه simple ما كيدوموداش. الا بغيتي تفرشوا ما ديروش الزواق بزاف، يعني الا عندكم شي صالون كبير بحال هذا اللي عندي الفوق، واخا نخلط فيه اللوان ماشي مشكل، حيت الصالون كبير. بالنسبة للصالون moyen غديروا simple، جوج الوان اللي كيجيو واعرين البنات. صافي هنايا البنات اختاريت هذا اللون الرومي عجبني. ايوا ما تنساونيش بواحد ال j'aime، واحد ال like الا جات على خاطركم، بارطاجيو الفيديو للعائلة ديالكم. ايوا شكرا بزاف المتتبعين ديالي، شكرا بزاف على المشاهدة ديالكم، كنشكركم بزاف. ايوا صافي هنايا ما كنتش بغيت حتى في المخاد، ما كنتش بغيت فيهم النص نص، ولكن الصراحة هاد اللون هاد الجهة، المهم الا طلعوا ليا في راسي غنولي نردهم لجهة اخرى. صافي هنايا البنات صورت لكم القبص والتريه. التريه البنات كانت عندي شحال هادي، ولكن كريستال ما كدوز حتى هي. صافي البنات باقي ليا ال rideau. المهم البنات غنولي نشارك معكم كل شيء، اي حاجة درتها غنتشاركها معكم. صافي هنايا البنات ساليت الفرش ديال البيت وباقي ليا هاد الصغار تا هما باقي ما جدتهم.